Azul Flawan Ansofi Soun la Aslamanoun. Bonjour tout le monde. À l'avant-match à Guin, GSK MCO. تابعت المزن القويت تابعت المولوديان وهران. وقبلت هذا المسلي شي واحد البعض المهم مازالوا تخدم مرايقات تابوني مع لاشين يوتيوب كابيلي ار تي في لا كلوش ني ديالنا كاين et puis تبارطاجي من اللايف كاع لايكي فوالا ثانيا دونك دوغا لا غور كان ذا مسلي ذا مشطوح في دونك وقبل تيمليليت ديالين دقيقه كيسو في لاكوانار ومن زون نوفمبر دي تيزيو زو تيمليليت كوا سويس 20 نتيلوغا نو سويس 21 نتيلوغا نتمورت الجزائر تيمليليت سا ماتش افونسي تيمليليت يدي توزاز نار الزات ايوا كنا ديلي هي تربعت لا جيسكا وتربعت المولوديان وهران اما كنزرمك تربعت لا جيسكا تربعت تيمليليت اذا قعدان تيزيو زوز تربعت نادي تمليليت حريش ويس 8 تبقات لا ليغ دا شو قبل شتني تيمليليت ثم زوات حريش نتوالين دي برج باريج تربعت لا جيسكا السودار الدربح توغالت مع ذال يون غير يون داشاكي جا تربعت لا جيسكا يروح اسوم كان ويس 3 وغالرهم كان ويس 5 يمي ما فكا عاود كان تزرم ذاك تربعتي يا تربعت لا جيسكا ثم دي تاقي المولوديان وهران بات نقوم كان ويس 34 تنقيضين تسان زات لا جياسكا سيوت نتنقط مع ناس ساكي لا جياسكي لق في اللاسة تاع حزات المولوديان وهران ايوا كنا دوال ادالي غارهم كان ويس 3 ذي العضل اذي لي تملاليين النظام وقبل هاد المسلاي في لادفيرسير لا جياسكا المولوديان وهران وكذلك لا جياسكا لي كلاسمون لاتاك لا ديفونس الميال تاعها ونفكا كان لي كونفوكي غار تمليلي تبوساكيا 18 يورارن ايمي كساول دونيس لافان يوسلامين تربعت لا جيسكا نزار هذا كان نفلد ايمي كراتي تم زواروت كان توالين نحمرون دونك لي كونفوكين تربعت لا جيسكا تملي تاكيني وغالند ويدا حمرون تيزي بالي هكي فوي الحاله عساسو شباك بمبوط عساسو شباك ويسين حديد ديت حديث انا في دونيس لافان يساولي كاروم نشاط بن شريفه تيزي بالي ايت عبد السلام السوياد غات الماس بنار انا في لا رايح وقاسي بن عبدي بن شعيره مدان 18 انا في ثغالين نحمرون بن سايح هارون بو عليا بو الحيا اكد بو عليا ولا ذاك نغانم ولا شيت ذي تمليليث باساكي دونك الويكي دي ميورارن ايدي 18 ميكساول انا في كان ذاك النظام ولاش لو عرفي ولاش يعني كاين نشاط يغالد دوك ولاش مباركي مبارك ولاش ديت مليليت باساكي نيدان فوالا ولا ذاك النيا نزار هذاك دونيس لافان ديت مليت باسا اذي كمل اذي ضوار شي طوحي ميورارن ارا يورارن يوكنا دي في كتاغونيت سيمي تصق ميوراني ساعه 4 لاجيس كتصن تمليلين يعني كاين يلقى دي في كتاغونيت ايوا تصق ميورارن هاد تورارن وذنا من تورارن يوكنا دي زمانيا نحنا خدمني ماضلاعي وسعون الورار ديك دار ننسن ودي زميرن تتكل فلاسن تاع 4 لاجيس فاش تاكيش بايد ربا ساكين كينيا على حسب كوا كنت واليا تيمليلي تيسع نزال مقرن مع ناس دونيس لافاني غاسهات هادي بدل مشكي وهادي بدل عطاس نتفكاهات الجريده ملي تتوالي يعني كيني لا كومبوزيسيون ا بو بري هادي شكشم بامبوت كارو مرتما تيفوست دوكو كارو مرتما تيفوست سوياد ايت عبد السلام وتبوجينارا بن شريفه داغن ديت لماس تيشبي ضرب بس كاد يورار اوقاسي وزري غار مش بايد ضرب كينا ما كنا والي ما كنت والي شوال هادي لي اوقاسي هادي لي بن عبدي وذي لي مدان توالي هاكو زعما بريزما الحال خاطر بن شعير نعم مدان ولا يورارن كان مش بايد ضربيت مليت باساكيا مدان راه يورارن ايوا كان بن شعيرات يجي ترفعت نص فاكس وزاري غير ملي كيتوالي كيتوالي مدان اوقاسي اكد كيسقارن اكد بن عبدي نعمول هي اوقاسي صدي بابري مي فغادي يورار ذي عارف في تم حديد هذه سورار مالك رايح فوالا مرزات ايفان كان كاكيان هذه يورار شبي ضربيت منيت باساكا دي شكشم بو عليا هادي شكشم بو الحيا من العوايد اكد بن سايح سينا كان حمرون هذه على ديك شم بعد اكد هارون فوالا دونك شبي ربي ويكينيا سي لا كومبوزيسيون ينون كينا مخوالا يزمر هاديك شم مولو هاديك شم دونيس لافاي فهاد المسلاي في لادفيرسار تاع 4 لا جيسكا نعاد نزوي ما هو يوندي تاع 4 لا جيسكا تاع 4 لا جيسكا 6 مليليين 5 مليليين يقول خسراره من بعد 8 مليليين خساره دي 6 طيف
وتخسر راسنا من بعد تمليلين تمسلي دفتي الغوها. دونك تابعت لا جيسكا ساكيا نزمر ديني سي بور ان سيزيام ماتش سون ديفات يوكني تيميلي تي 6 بلا ما تخسر. وتابعت لا جيسكا تنافس فان كان ويس 5 35 تنقيضين ثورال 20 تمليلين تابعت لا جيسكا ثورال كان ثورال 20 تمليليين اني سوا من ذاك تربح دي 10 مع ذا دي 5 تخسر دي 5 تسمى زمر ديني لو طو دو ريوسيت ينس اشحال ابيبري. دونك ما الا تربح دونك 50 ديال 100 خاطئ لا ريوسيت 5 تخسريتات باش نهي 75% خاطئ صافي دير لي 5 تمليليين اللي تخدم ذا مع ذلك تنحسب ل 25%. صافي زعما هي تربحت لا جي اس كا ماشي 25 اي فوالا 25% صافي دير زمالات نحسب هاد 65% لا ريوسيت نتابعت لا جي اس كا. دونك مع ذلك دي 5 تخسر دي 5 تابعت لا جي اس كا تم حديث تي 7 اسمي 18 تي 7 سي لا 7 اتاك دي تي الغوات موت الجزائر مي ساعد 24 كان كسويين وانا في ذاك كنت نتفنى كنا مزول لونطون تنسطيف سي لا ميور اتاك 18 تي فاز 34 تنقيضين في سنه في يرمزين الصوره سير بلوز داك كل سمان الجزائر بوينت 31 كسويين. كان ويس 3 المولوديان وهران كل مولوديان الجزائر 29 كسويين سينا كاين تسرفات لا جي اس كا 24 كسويين. ما الا تم حديث لا جي اس كا تنفس فان كان ويس 3 قومي زواري 200 يتفنم كان مزول تسرفات لونطون تنسطي في ميد بوين كان 9 كسويين. لا جي اس نصور ديال نوثني بويناس كان 11 كسويين ولا جي اس كان بويناس 14 كسويين ترفات نسير بين بويناس 15 كسويين. دونك تيجي كرا لي ستاتيستيك غاف ترفات لا جي اس كا ونوالي داك ديال لا تاك المولوديان وهران طف كوميم 29 كسويين. دونك لا ديفيرونس ترفات لا جي اس كا بلس 10 بوينت 24 بويناس 14 إما ناس 9 بلس 10 تابعت المولوديان وهران ما نغايد المسلي في اللاستورة ولاد نتساف نزمرها وندير ذاك كنت سيمليليث تربعت لا جي اس كات السورير المزيان وديعنا كاين تربعت سورتو التصيق الخسارة كومبارازار تربعت لا جي اس كات الديرنيير دي فاتين زات السطيف المولوديان وهران لا ديرنيير دي فاتينس زات السطيف ديالنا كاين و8 تمليلين وتخسرات تربعت المولوديان وهران طاس تربعت لا جي اس كا 5 المولوديان وهران 3. دونك اش ساقي لا جي اس كا يلاق فلاس فريمون اتربح. تربعت المولوديان وهران في الطف كان ويس 5 ما كيدنيا 34 تنقيضين فير كان تربعت لا جي اس كا مي تربعت لا جي اس كا الطف كان ويس 35 تنقيضين وزعما ودينا ذاك المولوديان وهران في 4 تمليلين كيتي نقولها هي لا جي اس كا المولوديان وهران لا جي اس كو تخسرها. دونك واقيلا سنات تربحت لا جي اس كا وسنات مع دالنت يندي تيزيوزو تربحت لا جي اس كا تربح سيونار ولاش تمليتي ديال بلا مفرجن ويكلو وسلي ندير عاكي تيزيوزو تربحت لا جي اس كا مع دال 3 باش فهمك 3 ولاش ديال لا ميطون لا دوزيام ميطون لا جي اس كا توالد وجابوط السن يسوف غادي جابو فنيس يبويد 3 كسويين دونك يسعد لداك مور جابوط وديرنا كاين تربعت الزباله ديالنا المولوديان وهران سوسلامي مادوي نزار داك المادوي ديون ميورير وسلامي يسن كوميم هادي مسلاي دي ميورارن يتسكسن لاكرين تاني يتسكسن افود نا لا فولونتي يوكنا ذورارن درنا ديال نزرا لا جي اس كاميال مثلا افيك نيمبورت كال ايكيب تسعوا لا فولونتي وتبقوا اتربح فاش تلاقي لا جي اس كاساكي لاقا تعاس مليح يمانيس يلاق 3 تنقيضين كما تغادو على البوديوم وقبل تروح على تونس مي سيريوزمون ساكي تربحت لا جي اس كا ما تربح سي سوري سارتان دوارهم كانوا 3 اون اتوندون تيملي لي تدون جوستمون تعاون تفكا كانت امي زوار ثورا كان دوكو تربحت سير تربحت لونطون تنسطيف نتفهم كان مزعوس 43 تنقيضين كان ويسين الثوره 39 تنقيضين كان ويس 3 سير بالوزداد 36 تنقيضين ولا مثلا جا 35 ما تربح تسوغال 38 مع ادن كزا ساون ونرجو ما تنفو با سي ار بي مي سي ار بي تفهم كان ويس 4 كيدني كان ويس 36 تنقيضين
وتربعت لا جي اس كي دوكو كم كان ويس 35 نتنقضين ام كان نفيرت لا البارادوس 33 المديه 32 تنقضين تسات لويسما قسنطينه تسات العين مليلاس 31 تنقضين معنا سواليت لا جي اس كي فلاسه تربح وكتزارزات على خاطر منوالي تربع كي قلان دفير اتص نتربع قلان عداتي 30 واليث عين مليله قسنطينه لويسما المديه البارادو المولوديه نوارن ستنت من تربع قلان دفير تربع لا جي اس كا ما تشطا سي ترول فلاس لا جي اس كا ايفيدامون بعد العين مليلاس الا كتروح داو سار 24 تنقيضين غيليزان مع لا جي اس كي لقات سيا اترول نولي نفكر يعني ثمليلي ناديلين لا 20 لا 21 جون سويس 21 ثمليليين نيران وليت يعني ثاني يطفن كان ويس اون توكا المديه نتسات تورار الزات المولو ديال الجزائر تيدا مقاربت المولو ديال الجزائر تسعة مولو ديال الجزائر تسعة 32 تنقيضين وسيناك خاطر شحال ساعه المولو ديال الجزائر تسناكني عود بعيدة نتسات كل اللوهم نتسات مديه 4 لويسمان الجزائر نتسات يعني كتورار الزات لا جي اس الصوره ثقيل غن ما تربح لويسما معليش تربح لويسما ليسونسيال صورو استوى لافونسير زات كنا نزميرا تيدا نقضى تربحت جي اس ام سكيك دا تداوي السي ار بالوزداد ولا مثلا السي ار بي ويسما تربح دي قسم تربح دي سكيك دا تانا قاعدين نقولها لافون ديرنيير اسكو تربح سي ار بي دينا ونزرارا نسالا ما تخسر ما تخسرت سافا ايتر ان بليزير مي جي اس كتقيم واحد اسكم كان ويس ثلاثه وتربحت لا جي اس كا دوكو داوي تربحت المولود ديال وهران غيليزان اداوي لونطون تنسطيف نتسات تسفى على غيليزان تربحنا تخسر نسالا ما تخسر الوطن تلمسان نتسات تقابل رايسون شلف سيس كونستانتين داوي البارادو تيفيا سناتاكير تذفيرتا قسنطينه كود البارادو اللي من بعد نتاعها بارادو ساعه 33 قسنطينه 31 تولا ماميك النهد نتا تداوي تاع مسكره لو اس ام بالعباس توراره كود الكابا بورج بوريج نجم ماكرا كود عين مليله تولا تيدي تفني من القديم زوراد ولا تبوي كارست وتيدي تفني من القديم ولا ميوراره تبوي كارست مع ناس ديال لا جورنيه كيا حاشا ما فات تمليلين مع ذلك ميميلو فيها تمليلين مع ذلك الطس يتسمى هذه اللي كار كارتي دي تفني من قديم زوره لقيتوها لا جي اس كا ما تربح المولود ديال وهران لا جي اس كا تسوغال 38 المولود ديال تقيم 34 الباك نتساتك قسنطينه دي غادي اللي كار كارس ونتيني ربحان المولود ديال غناكود المولود ديال نادت سورار نتسات المديه الناس اللي كاين سطيف ما الا خسرت ذي غيليزان فوالا دونك توالم ذا كنت مليليين جهدن ترايلين نسالم ربح تربحت لا جي اس كا تمديت بواساكيني ثم فريت لي زاربيتر نتمدي تاكيا فرينا تلمس بونار كارموح سلمعاونا تمربط اكل بوينا دونك نسالم ذاك نخمنت مليليتي كارزن ونسالم ذاك لا جي اس كا تربح يميتي مليليتي تدوني لا جي اس كا تروح روانا 20 غشت دي بالكره تراز زات ربحت نسير بلوزداد مع سميليت بواساكي ما تربح لا جي اس كا تصور 38 وسي ار بي ما الا تخسر تقييم 36 مع السيميلي اللي ثني دي سي ار بي ما الا تخسر داوي ان بون ريزولتا تاع لا جي اس كا ديالنا توخر على الفيروس تاع نسير بالوستات فوالا داش كاين سلام يمدوكال ربح مقراني تاع لا جي اس كا ويكي دي سالن ادن ملي اللي تيشكا في العشره وزقن دقيقه ساعات تمورت ل 11 وزقن دقيقه ساعات دي فرنسا يوكني ذي لاشين يوتيوب ذاكي كابيلي ار تي في يوكنا وندسيوها وندسي ديرا ثمليليث لا جي اس كا تابعت المولود ديال وهران استقبيليث ساكينيا فوالا جيسبر هذه كارز الصوت هذه كارز كلش دونك هاد المليليث تيشكي ذي لاشين يوتيوب كابيلي ار تي في 10 دوز كان ساعات تمورت ل 11 دوز كان ساعات فرنسا ترى ابونيت على لاشين لا كلوش ني اكو عاكين لايكيث فوالا ثان نون اي فيفا لا جي اس كا فودي كازي تاع لا جي اس كا جاكم ديال هنا 30 مليليتر